انا عندي موضوع صغير يعني باش نحكي فيه شوية على الجزيريه والليبيه، خاصة الجزيريه. يدخل لبلادنا ياكل ويشرب ويبات ويصرف ويسهر، ومن بعد يجي يقول لك توانسة مش باهين، بناتكم مش باهين، بلادكم مش باهيه. يا اخي علاش جاينا؟ علاش جاينا؟ شوف، خليني نوصل message ي انا هذايا للتوانسه وللعالم الكل. شوف الجزيري، انا راني قبل ما نخرج راني كنت نعيش في الحمامات 12 سنه، نعيش في الحمامات نخدم tourisme وراني نخلط فيهم. يجيك يجيب لك 4 فرنك ومن بعد يكمل يبيع دبش ويبيع سبيدريه ويبيع تليفونه ويبيع ما نعرف شنو باش يروح باش يلقى باش يروح. وتوا فاش يدخلوا هما؟ فاش يدخلونا؟ يقول لك نحن ندخل، فاش يدخلونا نحن؟ التونسي المقيم بالخارج الواحد يصرف في تونس يمكن ما يقارب على 10 جزيرية. باهي، شوف انت اقل تونسي يدخل تونس قد يصرف، يخلي لك 10 12 مليون توانسة ويروح. فيش تصرفوا انتم؟ وهما مقدرينهم ومحترمينهم وحاطينهم على روسنا، فهمتني؟ ونحن ما همش عاطينا حقوقنا في بلادنا. هذا الكل علاش؟ OK مش مشكل، OK اجنبي، OK جارنا، OK اخواتنا، OK ما يا اخي نحن كي قدرناكم قدرونا. شنو نعطوا فيكم في الغاز ونعطي فيك انت؟ تعطي فينا مزية؟ تعطي فينا مزية؟ هاكم معدينهم من ترابنا نحن، هذيك اعتبارها ايجار، نحن مأجرين لكم ارضنا باش تعدوا من تحتها الغاز وتعدوا من تحتها كذا. يا اخوي قصوا، ماك تحب انت تقصوا علينا، نحن نقصوا على فرنسا، مو هكا ولا؟ هذه امور سياسة نحن ما ندخلوش فيها، لكن ما تجي تحكي تقول نحن عاوناكم. نحن وقت اللي الوضع خرج على السيطرة عندكم وموتى، فهمتني، وفيات عندكم، نحن بعثناكم اطار طبي كامل للجزائر باش انقذ ارواحكم. نحن وقت اللي صارت حرائق عندكم اول طيارة طلعت تطفي الطيارة التونسيه. يعني صحيح نحن امكانياتنا ما تسمحش، فهمتني، لكن راهو كلنا كي بعضنا. ايش عندكم انتم؟ قول لي انا la carte نتاعي، فهمتني، بلعت لي انا الكارت نتاعي البارح، بلعتها لي distributeur. مشيت انا، فهمتني، تصرفت، فهمتني، نهارين ولا 3 ايام. انا هاني تونسي، كارت نتاعي بلعتها لي distributeur. إيه انت شنو يعني تحب نعملوا لك؟ شنو يعني قانون وحدك و distributeur وحدك؟ شنو؟ وين تحبوا توصلوا يعني؟ وين تحبوا توصلوا؟ انت ما عندكمش قدر في حتى بلاد، كان في البلاد هذه راه. او نعطيك انا من الاخر، واقسم بالله كان في البلاد هذه ما عندكم قدر بالرسمي. انا راني قلبي معبي يا اخي، احترمونا شويه. نحن عاملين لكم احترام في بلاد اخرى وقاعدين يعني نعطوا في اسم لبلادنا ونعطوا في سمعه لبلادنا، وانتم داخل البلاد توسخونا في بلادنا. علاش؟ تسال في تزيري يسب فيها ويسب في نساء تونس ويسب في بلادها ويعمل لها ما عادش نجي لتونس، ونسانا خير من نساك، ويسب لك في بلادك ويسب لك في نساكم. ومنين انت؟ ما عادش عندنا نيف، ما عادش عندنا دين، ما عادش عندنا اسلام، نطلعوا من المله. يا ولادي يحترموا، يا ولادي يحترموا شوية وخلوا عنا شوية هكا ريحه نتاع دين ونتاع اسلام ونتاع رو بالرسمي رو شيء مع والله وكهو ما عادش نجم نحكي. من احترم نفسه احترمه غيره. نحن عنا اقدر، فهمتني؟ انت تحترم نفسك تحترمك الناس الكل. كبلاد وكشعب ما عادش عندنا قدر، ما عادش محترمينا، ما عادش حاسبيننا كيما قبل. تو قبل مثلا تونس يقول لك تونس الخضراء ويجوها سياحه. تو انا عندي برشا اصحابي، فهمتني، يحبوا يجوا سياحه، يقول لي والله يعني نسمع كذا، انا قاعد نشوف في كذا. يا اخي كيفاش شعبكم يعرفش قواعد الاسلام؟ يا اخي شعبكم كله مسلم، ولا يشكوا حتى فينا. منين هذايا؟ منيش منا نحن غادي؟ نحن بالعكس قاعدين نوردوا في الاسلام وفي عفوا في السياحه، وقاعدين، فهمتني، نعملوا في صوره باهيه لبلادنا. اما هذايا من هنا من داخل البلاد زيري يسبك ويسب بلادك.